شاء الله حياة سعيدة. تسلم عيني. قناة اغانينا هدفها تسعدكم وتسعد كل العوائل العراقية. وخلي نروح العريس الثاني ونقول له مبروك عليك وبالرفاه والبنين وحياه سعيدة. شلونك حبيبي؟ الله يسلمك. خير الله يسلمك. عرفنا بحضرتك؟ مخلد. مخلد، شنو هالجمال حبيبي؟ حبيبي تسلم. احلى العروس؟ لا اكيد العروس احلى. العروس احلى اكيد. بالخير عليكم يا ربي، حياة سعيدة وجميلة. الله يسلمك حبيبي. وقناة اغانينا الفضائية جت اليوم تشارككم بافراحكم. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بيها ونتشرف بيها. شو تقول لعروستك اليوم؟ اقول لها مبروك عليك وان شاء الله حياة سعيدة وعمر مديد ان شاء الله. تحبها؟ اكيد احبها. اموت عليها. عروستنا الحلوة. زوجة وعلى حب. زوجة وعلى حب. عروستنا الحلوة شو تقول؟ شكرا وجودكم اليوم ويانا، تمنيت بهذا اليوم اهلي يكونون وياي، اخواني اللي مسافرين واختي. وحب هاي الليلة الناس معيدين. ان شاء الله نشوفك بالخير. وقناة اغانينا حتهديكم اغنية حلوة، شنو نهدي لهم اغنية؟ هذه الليلة لعيونكم الحلوة ان شاء الله كلياتكم والله. اثنين الحبايب يا غايب. شايل وردتي بايدي وهنيت الكل، شايل وردتي بايدي وهنيت الكل، لك وين الدنيا مغيبتك لو اعرف وين. السلام عليكم. اهلا وسهلا. شلونك عزيز؟ كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. وانتم بخير، اهلا وسهلا. طبعا جت قناة اغانينا تشارككم افراحكم، شو